ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده هحكي لكم عن فيلم واقعي للحب الاول. فاكرين ايام الاعداديه الممله؟ لو كان بيحصل اي حاجه جديده الفصل كله كان بيتقلب، ما بالك بطالبه ممتازه محوله لنا. شينجي دخلت قلب يوران في اللحظه الاولى، على الرغم من انهم ما كانوش بيحبوا بعض. بس لما الاستاذ اخد شيشني للمكتب لقت يوران هو كمان جوه بيعيط لانه اتخانق، بس كان بيعكسها في وضع حلو برضه. بداوا يصوروا من الشبابيك ويبعتوها في جروبات على التليفون، ويوران كان فايز في مسابقه الجري، وبسرعه شيشني اتسحبت على يوران ويوران هربها من المدرسة عشان ياكلوا كيكة، وعلاقتهم ببعض بدأت تتحسن وتطورت علاقتهم كمان للحب. بس محدش يعرف حب المخلص ليها مش حلو قوي يعني. علشان يحافظ على وعده ليها يوران مسك نفسه قدام الولد اللي بيشتمه عشان بيحب شيشني برضه، وما اتخانقش مع حد قبل كده. هو في حد كده وهما بيتمشوا مع بعض بعد الحصة وبيغنوا، وده كافي بالنسبة ليهم. شينشي كل ما تكون حزينة بتسمع نفس الأغنية، فيوران اشترى لها الام بي 3 هدية. احنا كنا بنحسدهم كلنا على حبهم صح؟ يوران خطط له كتير برضه. دخل محطة الإذاعة وقفل باب الفصل وبدأ يغني وخلى البنت تهدى ما تكونش حزينة. بس العوامل الخارجية مش بترحم، وفقر عائلة شينشي خلتهم يفترقوا. لما الأب بيسكر بيكون عديم الرحمة، لدرجة إن الأم خدت شينشي ونقلوا من المدينة. ويوران كل يوم مستني حبيبته تظهر، بس برضه ما قدروش يكونوا مع بعض. ويوران أحبط تاني. بعد ما خلص الإعدادية بدأ يبيع فراخ مقلية، وكان مفكر إن دي حياته وشكرا. فتح مجلة للمدرسة وشاف شينشي بالعدسة وبص كويس واتأكد إنه مستحيل ما تكونش هي. فرجع وقال لأهله إنه عايز يرجع يدرس تاني. الوالدين سمعوا وضحكوا عليه، بس يوران برضه أصر وبدأ يرجع. وطالما مش نافع في حصص الثقافة يبقى أكيد نافع في حصة الرياضة. ويوران بدأ يقرب من شينشي بمساعدة صاحبه. أول يوم في المدرسة ويوران شاف الدافع اللي خلاه يجي هنا جنب محل الكيك، بس لسه ملحقش يتخيل الحماس في عقله. وعرف كمان إن بقى عندها حبيب. يوران رجع حس إن مفيش أمل من الحياة، بس صاحبه شجعه وقال له مع أعدائك كانوا كتير زمان ومفيش دلوقتي إلا عدو واحد، أنت نسبة فوزك 99%. ويوران بدأ يتحدى حبيبها. بدأ بالتحدي، وكل ما يشوف شينشي جاية بتضحك هنا، فشافها بتضحك ليه فرح جدا، بس لقاها راح لحد تاني كان متعصب وغيران جدا، فكسر الإزاز الخلفي لعربية حبيبها. ولما عرف إن حبيبها هزير نساء أصلا قرر إنه مش هيهدى تاني، ومسكه في الملعب قدام الكل وضربه. في ناس بتقول ان الحب الاول زي المشي، لازم تتعلم انك ممكن تقع ولازم تقوم تمشي فيه تاني من بعدها. ولما بيقابلها بيمشوا ولا كأنهم يعرفوا بعض، والوقت بيعدي بسرعة. تعرف على صحاب جداد وبقى عنده حبيبة جديدة كمان، والكل كان قلقان على مستقبله عشان هيتخرجوا. فبقى استاذ رياضة بعد ما تجاوز الاختبارات. مستقبله بقى حلو، وهو بيشتغل موزع اعلانات. في يوم قابل شينشي وحبيبها، نزل وراهم، وشينشي كانت شغالة موديل وكانت بتبصله وهي مبسوطة. وبعدها راحوا يشربوا مشروب. شينشي عمالة تتكلم عن شغلها وما تخيلتش ان يوران كان عارف عنها حاجات كتير اصلا. وشينشي كانت بتصور بره المدينة وما كانش من السهل تروح هناك، فطلع يوران وقال لها بقى السواق بتاعك. شينشي دفعت له الحساب، الشغل شغل برضه. ويوران خد باله انها مش مبسوطة من شغلها، وكمان طلع العمل اللي صممته في الجامعة. قال لها ليه ما تكمليش في حلمك. وكل ما بيقربوا من بعض كل ما بيفتكروا زمان، الذكريات اللي كانت هتتمحي من الوقت دايما بتطلع وترجع تنور حياتنا تاني. في يوم شينشي راح لشغلها، يوران اخدها ينط من على سور تاني علشان يهديها، وفي لحظة تحت المنظر الجميل ده نساها كل الألم اللي جابه النط، وكأنهم رجعوا لأيام الإعدادية تاني. لسه بيحبوا بعض، بس شينشي عارفة انه ما ينفعش كده. بس يوران مش بيفكر كده، رجع وانفصل عن حبيبته وقال لها السبب كمان. وبعد ما خلص وراح عشان يرجع حب الأول، كانت حبيبته خلاص هتموت من اليافطة اللي وقعه، بس وصل في اللحظة المناسبة وأنقذها وفوت اختبار الأداء لأنه اتصاب. ورجعوا لبعض تاني وعاشوا سنين سعداء مع بعض. يوران فوت الاختبار ومش عارف يلاقي شغل كويس، ومش عارف يعيش شينشي حياة الأزواج بجد. شينشي اختارت الفرصة لما كانت رايحة البلي، ويوران ملوش الحق انه يقول لها تقعد نهائي. في عزاء والد شينشي يوران وقع بلسانه وهو سكران، انه لو ما كانش عرف شينشي ما كانش هيبقى بالحزن ده، وما كانش هيضيع الامتحان ويبقى ده حاله. بس هو نسي ان لو شينشي ما كانتش جت ما كانش هو هيروح الجامعة. يوران اول ما اخد باله من كلامه شينشي كانت سمعته واتجرحت منه. انت مش عارف انك عمال تجتهد انك تقابلني، واني كنت دايما بعتبرك كابوس. شينشي كمان ما تخيلتش انها ممكن في يوم تروح تسمع نفس الاغنيه اللي بتسمعها عشان تنساه. ما عداش كتير وتعين كمدرس رياضه بتوصيه من استاذه، واخيرا عنده القدره يعيشها بجد. بس شينشي كانت قررت تروح لبيلي. يوران مسك ايدها وقال لها هستناكي، بس هو كان حاسس ببرده من ايدها، وسابوا بعض على زعل. واحده راحت لمكان بعيد والتاني زي ما هو في مكانه. يوران كتب على السبوره حاجه ممله والاطفال بتسمعه، ممكن يحكي عن قصص شبابه لساعات، بس اللي ورا القصص دي حقيقة صعبة. لحد ما في يوم شاف البني آدمة اللي كان مستناها في الملعب، راح لها وسألها عن جوازها بأدب. يوران مش عارف يقول ايه،
بس اضطر انه يضحك مغصوب. بس ما تخيلش انها بعتت له دعوه للفرح بعدها بكام يوم. قرر انه يروح مكان معزول عن العالم يوم الفرح، وهو سكران ما فاقش الا لحظه واحده، لان كل الذكريات بدات تظهر في دماغه. في حاجات حصلت وخلاص، مفيش في ايدينا حاجه حتى لو افتكر بلا جدوى. برضه يوران قرر يمسك نفسه ويحضر زفافها، عايز يقول لها اللي في قلبه قبل ما تتجوز. ندمان فعلا لانه كلامه جرحها، لو ما كانش قابلها ما كانش هيبقى بالمنظر ده، وانها واحده مضيعه العمر عليه. شاكر جدا لظهور شينشي في حياته، خلاه يبقى راجل ذو مسؤوليه. في الاخر وهي طالعه ورد الزفاف وبتضحك من فرحها لحياتها الجديده، كان حب يوران ليها بيتحطم. شينشي قالت لهم في يوم الفرح كمان من صغري انا محدده الراجل، شكرا لكل اللي ظهروا في حياتي قبل كده ومشوا بصمت. مهما كنت خلتني اجرب معاك تجربه حلوه او وحشه، فهي فادتني، لاني عارفه انه لو نقص حد مني في يوم عمري ما هكون نفس الحاليه. ويوران مشي وساب الفرح وهو حزين على الحب اللي ضاع. وبكده يكون انتهى الفيلم. ما تنسوش اللايك والاشتراك في القناه وشير كتير. ها، مع السلامه.